خير شو في؟ في كذب بالخبرية زهرة. استحي على حالك يا بنت عيب. لارا عم بقول لك وين كنتي وليه ما رديتي على تليفونك؟ مع مين كنتي؟ أنا ولارا بنحب بعض، لما تترك جوزها رح نتجوز. ليه؟ أنا ما بدي إياكي توقفي حياتي. ليه عم تتعامل معها هيك للارا؟ شو في؟ لك أنت مش فاهمة شيء ولا شيء. قولي لها ليه عم تتعامل معك هيك؟ شو في يوسف؟ شو بدها تقلي؟ ما في. غلطت يا اسماء. من الاثنين للجمعة 8:45 المساء على ال MTV.